في أماكن ربنا خلقها علشان الناس تمشي فيها، وفي أماكن اتخلقت علشان الناس ما ترجعش منها. هنا هتسمع صوت الحقيقة، الحقيقة اللي محدش قدر يوصلها، لأن كل اللي حاول اختفى جوه الضلمة. النهاردة من جوه الجبل، من تحت الأرض، من المكان اللي حتى النور بيرفض يدخله. دي كانت قصتنا النهاردة من الإشارة السوداء، القناة اللي بتفتح لك باب الخطر وتسيبك تسمع اللي محدش لازم يسمعه. في أطراف محافظة ما، في طريق الصحراوي قليل جدا اللي يمشي فيه بالليل، في نفق قديم محفور جوه جبل صغير، الناس بتسميه نفق الجبل الأسود. النفق ده كان في الأصل ممر حربي أيام الاحتلال الإنجليزي، وبعدها اتقفل واتنسى لحد ما بدأ بعض الشباب المغامرين يسمعوا عنه ويدخلوا يصوروا فيديوهات جواه. واحد من الشباب دول كان اسمه خالد، شاب بيحب المغامرات والرعب، عنده قناة صغيرة على اليوتيوب. في يوم قرر يروح هناك هو وصاحبه أدهم، قال له يلا نصور بالليل، الناس كلها بتقول في صوت أنين جوه النفق، هنشوف بنفسنا. وصلوا الساعة 2 بعد نص الليل، الجو كان هادي لدرجة الرعب، النفق واسع في أوله بس كل ما تدخل أكتر الضلمة بتبقى تقيلة كأنها بتخنقك. أول ما دخلوا خالد مسك الكشاف وقال شايف مفيش أي حاجة، مجرد نفق عادي. لكن بعد حوالي 30 متر سمعوا حاجة زي حجر بيتدحرج لوحده، وبعدها صوت خفيف بيهمس ارجع. أدهم ضحك وقال يمكن صوت الريح، لكن خالد لاحظ ان الكشاف بيضعف فجأة والبطارية كانت لسه جديدة. فضلوا ماشيين لحد ما شافوا على الجدار خطوط حمرا كأنها مرسومة بدم ناشف، شكلها زي علامات صليب مقلوب. الجو بدأ يبرد أكتر وظهر بخار من النفس رغم إنهم في الصيف. وفجأة سمعوا صوت خطوات وراهم، ولما لفوا ما كانش في حد، بس الكشاف كشف على حاجة واقفة بعيد، شخص واقف ووشه ناحية الحيطة مش بيتحرك. خالد قال بصوت واطي يا عم يمكن حد بيهزر، لكن لما قربوا خطوة ورا خطوة الشخص ده اختفى فجأة، وفضل صوت جاي من آخر النفق بيقول رجع اللي خدته. خالد بص حوالينه لقى ان ادهم اختفى كمان، بدأ يجري، الكشاف وقع والضلمة بلعت كل حاجة. الناس لقوا عربيته تاني يوم برا النفق، الموتور شغال والكاميرا جواها شغالة. اخر فيديو فيها كان في صوت خالد بيجري وبيصرخ ادهم ادهم فين. بس في اخر ثانية صوت تاني ظهر في التسجيل بيقول بصوت عميق ومش بشري اللي يدخل هنا ما بيرجعش. ومن يومها النفق مقفول ومفيش حد من اهل المدينة بيقرب منه بعد الغروب. بعد 5 سنين من اختفاء خالد وادهم ظهرت قناة جديدة على اليوتيوب اسمها العين التالتة، بيقدمها 3 شباب بيحبوا المغامرات المرعبة، سامي وحازم وندى. سمعوا عن قصة النفق من فيديو قديم اتسرب لخالد وقالوا احنا هنوثق الحقيقة ونفهم ايه اللي حصل هناك فعلا. وصلوا المكان قبل الفجر، الجو صامت بشكل يخوف، ولا صوت حتى للعصافير. الكاميرات شغالة والكشافات قوية. في الأول كان كل شيء طبيعي، لكن بعد أول دقيقة جوه النفق ندى قالت حاسين إن الهوا هنا بيبقى تقيل كأن في حد بيتنفس معانا. سامي ضحك وقال لها ده خوفك بس، لكن لما بص في الكاميرا لاحظ إن العدسة فيها ظل بيتحرك وراهم رغم إن محدش وراهم. صوت خفيف جه من آخر النفق، نفس الصوت اللي اتسجل زمان، رجع اللي خدته. ندى صرخت وقالت سمعته، ده نفس الصوت اللي في الفيديو بتاع خالد. حازم قرب من الحيطة وشاف حاجة محفورة بالعربية القديمة العائد يدفن هنا. ولما حط ايده على الحروف النور انطفى فجأة والبرد بقى شديد لدرجة النفس طلع دخان. الكاميرا بدأت تسجل لوحدها والمايك التقط صوت خطوات كتير جاية من جوه النفق. بعد كده صوت أدهم واضح جدا بيقول ليه رجعتوا احنا لسه هنا. الضوء اشتغل تاني لكن ندى كانت اختفت. في اخر الفيديو اللي اتسرب بعد كده الكاميرا كانت مرمية على الارض بتسجل حازم وسامي بيجروا ناحية المخرج، ووراهم ظل اسود ضخم بيزحف على الجدران كأنه حي. ثم ظلمة وصوت الباب الحديد بيتقفل بقوة. التسجيل وقف عند اللحظة واحدة فيها جملة مكتوبة على الجدار بالدم، النفق بياخد من يدخله وبيسيب التسجيل بس. بعد الحادثة التانية الأمن قفل المنطقة بالكامل، لكن راجل كبير من القرية اسمه الشيخ سالم بدأ يتكلم بعد سنين من الصمت. قال إن النفق ده مش نفق عادي، وإنه زمان قبل الاحتلال الإنجليزي كان المكان مقبرة جماعية لعمال ماتوا وهم بيحفروا قناة مائية قديمة في الجبل.
العمال دول كانوا بيشتغلوا ليل نهار، ولما النفق انهار عليهم الحكومة ساعتها دفنتهم جواه عشان ما تنفقش على اخراج الجثث. الشيخ سالم قال جملة محدش نسيها: اللي دخلوا النفق مدفونين وهم صاحيين، أروحهم ما خرجتش منه أبدا. القرية حوالين النفق كلها بقت تعاني من حاجات غريبة. الأطفال بيصحوا في نص الليل وبيقولوا إنهم شايفين رجلين عليها تراب واقفة عند شباكهم، والماشية بتختفي من الزرع، وتاني يوم يلاقوها ميتة قدام مدخل النفق. الناس بقت تسمع صوت حفر جاي من تحت الأرض، وصوت ناس بتئن كأنها لسه بتحاول تطلع. وفي كل مرة حد يقرب من النفق بعد الغروب بيرجع بيحلم بنفس الكابوس: جدران سودا بتقفل عليه، وصوت يقول من بعيد: رجع اللي خدته. اتضح ان الجملة دي ليها معنى خطير. العمال اللي ماتوا كانوا شايلين ادوات دهب صغيرة من المنطقة، حاجات قيمتها مش كبيرة بس كانت اثرية، والنفق دلوقتي بيطالب كل روح او جسد يدخل يرجع الحق الضايع. الشيخ سالم ختم كلامه بكلمة بتخلي الدم يجمد في العروق: كل اللي دخل النفق بياخد معاه حاجة مش بتاعته، والنفق بياخد روحه بدلها. وفي اخر مرة تصور المكان فيها ظهر على باب النفق بالعربية: لسه ناقص واحد. بعد اخر حادثة تم اغلاق النفق الجبل الاسود نهائي، بس الغريب ان كل مرة يحاولوا يسدوه بالاسمنت الجدار يتكسر من جوه تاني يوم الصبح، كأن في حاجة بتحفر من الناحية التانية من جوه. القرية بقت ساكتة بالليل، مفيش حد بيخرج بعد الغروب، لكن من وقت للتاني اهلها بيحلفوا انهم بيسمعوا صوت خطوات بطيئة طالعة من ناحية الجبل، وصوت راجل بيتنفس بصعوبة وبيقول: انا رجعت اللي خدته، سيبوني اخرج. وفي يوم لقيوا على باب النفق كشاف قديم وموبايل فيه تسجيل جديد بتاريخ حديث. الصوت كان متقطع، لكن في اخره سمعوا انفاس واحد بيقول: انا خالد. وبعدها صوت تاني غريب عميق بيهمس وراه: اللي بيرجع ما بيخرجش. بعدها اختفى التسجيل والموبايل اتحرق لوحده، ومن يومها محدش قرب من المكان تاني. لكن لحد النهاردة اللي يمر جنب الجبل بعد نص الليل بيشوف ضوء خفيف جوه النفق، كأنه كشاف قديم لسه شغال، وبيسمع نفس الهمس البارد اللي بدأ: كل حاجة، لسه ناقص واحد.